راهي حرة، راهي حرة، تفتح لايفات، حرة حرة يما حرة. راك تعرف العقلية، فهمتوا خاوتي؟ من الاخر ما نسالش انا دوك عندها ماليها، بالك عندها راجل في حياتها، بالك كذا. انا انسان خلاص، هذه لازم تفهمها حبيبي. وشنو صاحبي؟ histoire ديالك، السلام عليكم، ما بيناتنا حتى حاجه. خي ماشي بيناتنا الدريريات نخافوا عليهم، قال نحافظ على ولادي. بزاف، لا مزال مزال. الراشد، الراشد خويا عليك ولاد تندم حمزه، هادو نسحقوهم جولة، تندم تندم ندامة مقودة خويا حمزه. وكاين عباد يروحوا لحمزة في ال privé، انا معايا في ال privé les hommes فوبيا، ناس ملاح. وعند حمزة فتنة، هذا حبيبي، هذا my brother. وكاين واحد الانسان كان عندي واحد بلا ما نحكي في التفاصيل، مع الوقت نحكي في التفاصيل، ما نحبش نحكي parce que يجوني شوية مشاكل. العزيز ساطي toujours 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 toujours، ربي يحفظه. merci merci merci. هو على بالو وانا على بالي. عند البنات فوبيا ايزاك خداع، عند الكلاب فوبيا ايزاك يعطوه الهاستس، عند الاخوة فوبيا شيطان يغني Illuminati، عند les Illuminati فوبيا متطرف، عند الشعب باع القضيه، عند الدولة راهو يحرض على المخدرات. يا صاحبي انا انسان simple، انا انسان simple. ما يعطوني نهار الزخ يعطيني مخدرات، لا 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 لا، قود نبقى justifier لك بلي انا خاطيني. البنات انا انسان simple simple، ما عندي لا fantasme، لا عندي لا مشاكل نفسيه، ما عندي حتى حاجه، انسان simple. ما راحش تلقى هذا الشيء، كذب في كذب. ومن بعد تجي انت تقول لي répondez على حبيبنا واسمو او موناكو خو او ما طاطا يشتي الكعبة l'attaque، مازالت في راسو، مازال ال flow في راسو. او ما طاطا يشتي الكعبة l'attaque او موناكو وقت ال piste راب اخو. ن répondi ما répondيتش للصايك، ما répondيتش لوسمو، ما نبقى répondi له. خويا خاوتي بيناتنا les paroles مشاو يهضر تيك توك كذب في وقت التيك توك خلاص. قال هاواد اسكندر كذا، خونا خلاص حبيبنا clasher للصباح، دير 70 album clash فوبيا ما راش répondi لك à part في التيك توك في كيك ومن بعد نقصر. وهذاك تاع بجاير مقود راو راو هي دار عليا، انا ندير له في ال coup de pouce، لقيته مقود كاع يديك حاصل في حرف، ندير له في ال coup de pouce دار عليا السمكة ليندا شبكه. الله يا هادو لازم لهم نروحوا نعطيكم الغنية بوباي بوباي فوبيا ايزاك. اروح ما كنتش même pas هادي ف la chaîne تاعي، ماشي ف la chaîne، ما كنتش même pas تلقاو ف la chaîne تاعي. في ال game خد طايفة، ما تطيح في ال carré تندب، تحلو خشانتك قطايفة، سنطينة تعيفك تكتب، يجبدني كل ما يحبط، هلبس قادر يمدها، كتيبة مينوري خربط، راح نوجعك تاع تستعد، bitch smoke shit top smoke، تتحب الدور، شغل قحصوك، دوك وين تدور، تشوف غير المور، معاك فوق الور، ندير big sport، الروجي باباه بوليسي، خبز الدولة طالع، تلحقني بكلمة طونكيسي لدارنا جتني دامة. كاين vocal تا كنت تزيقي في خط وليد حومتك بات بيلكم الله يرحم بيكي العجوز تاع في صورتك وما طاطا يشتي الكعبة لاطا دير غلطة كعبة وعندو لي باطا كم زردة في داركم دير قالب قول صار انا في شديكي معاك درويش حبيب القالب بومة ونحكي بالليكي لابون لافان ينده لازان لاسورس ابان كليك كليك اتا يتخايل قال لهم مومباي زيتونة راو جاك بوباي في بلادك عندي شوكيز بالراشد سربيل والشاي ابو شروجي بالراشد هذو كاع طلبوا سبح مني، خلاص ما كاين والو. بالراشد العزيز les hommes، خلينا من الاتاي والقهوه. بالراشد انسان bien. وهو غلط مع اخوه، غلط مع صاحبه، غلط مع صاحبه. مقود. قال لهم راشد كان مقود، كان يكذب واحد الكذب. قال لهم كنت نكتب له. كيفاش ما تكتبش؟ ما تكتب، مخلي كاع الكتيبة هذيك ليا وما يكذبوا. خرط الخرط direct، الخرط direct. كمل، خلينا من الغنية خاوتي. قلنا هذا ما راحش répondre له، مستحيل. ما répondيتش اللي كبار عليه، répondre هذا. خاوتنا شويه، دوك تران ديامات ويطفى كيما حبيبنا عبدو الحكا. مسكين، وين راهو عبدو الحكا؟ دار غنية اختفى، دوك يعاود يجي ذكرى. السلام عليكم خاوتنا. ماشي انا نزيد عليها، هي دايرة هكا. ما همش des artistes هادو، يتسمع بيهم نهار les clashs. صايك ما مسكين، صايك ما مقود كاع هو. زعما تلقاها زعما فويتها، الا مشات هو شيكور، الا ما مشات زعما انا خرجت لي تفويته. قوالب هادو انا كنت نديرهم، تي تحشيها لي انا مقود انت. بصح خاوتي يبقاو خاوتي صغار وما كاين والو. العزاز الغاليين، clashيو الصباح، ما راحش répondre لكم، مستحيل مستحيل. رانا في واحد ال level دوكا، ماشي كاع ماشي زوخ ولا تكبر، خلاص شبع، c'est bon. وين حاجة ولا كاين عيبه توحشناهم، قضينا عليهم بصح توحشناهم. او غايضني والله، او غايضني ولا يدير collaboration مع نوران ماشي يطلع لكم ولا يخلط برك commentaire عند اللي خرج من الحبس. اللي خرج من الحبس مازال ما جبدنيش، دوك يطيح هنايا، دوك يكمل حكايته تاع في غوانتانامو. يا رب يا رب، قضية مقوده كاع يتيك. راه دار له خير numéro d'écrou les barreaux. يا رب، انا قلت خلاص يحكي لهم شغل اسرار. مخاوتي مقوده، صح مقودين مقودين، ها مقودين. انا قلت خلاص هذا شيء يعذبوه ولا. معليش معليش، انا معاك، انا دوك راني معاك. الله غالب، واش راح ندير؟ واش راح ندير كي تعاود تجبدني؟ دوك نقصر. والاخر غير عاود رجع لي live، نطلعوا كيف كيف، اقسم بالله. عاود رجع لي live، نديروا اليد في اليد كاع ونديروا لك الصراحة. خاوتنا توحشك غيث، غيث هذاك حبيبي، هذاك صاحبي، هذاك العزيز، والله نحبه هذاك اخويا. قال لي ما تفتحش اليوم، غدوه نعوم. علاش يا خويا؟ قلت لهم معليش، انا قلت لهم نفتح، قلت لهم خلينا نفتح وصافي نشوف الناس. مادام قلت باللي حنفتح. كان في اوتيل ماشي فيه. non خاوتي، شوف بيناتنا يا شوف بيناتنا. عجبني كيما حلبش الاخر، فاقلو بلي حاب يتسلق على المشكل ديالو صاحبي. شغل عجبتني عجبتني. شو انا ندير لك هكذا وانت فهم، كي ندير هكذا فهم، بلا ما نجبد اسماواتهم باش ما يدخلوش. تعرف منهم من يقول لك هو يستشفى فيه. يا اخي انا كي دخلت الحبس قلت لك لا ما نعترفش بك. شفت اللي سبيتهم كاع يديك مقود انت تبعت ليش. شفت اللي سبيتهم كاع وقفوا معاك، كاع وقفوا معاك. شنو ميديا واش كنت دير واش كنت تهضر، وقفوا معاك. كنتو تقولوا فوبيا علاش فراها معاها. قلت لكم قد ما تكون مسموم راح تحن. فوبيا توحشناك، ما توحشكم خياتي وخاوتي. mon frère هذه غيبه. راضية مي باركي، شكرا شكرا اختي، ربي يحفظك. ما انا توحشتك. ارواح بوبو. فوبيا اسمع قصة تيربو. شنو التيربو هذا تاني؟ شكون بنادم اسمه تيربو؟ شوف التيربو. فوبيا اسمع قصة تيربو. وش من التيربو؟ دين راك منور. ريحت، كنت م reposé، كنت م reposé. دوك حيبداو المشاكل غدوه كاع تشوفهم تصل يفتحوا لي live، راه عاودوا ولا راه وقتها بديت تبيض الاموال. يا مسكين الزوافه. ومازال الحبطه تاع الجزائر باذن الله. كي نجي الجزائر نفهمك كيفاش دايرة تحكي بالدولة الجزائرية تايا وتولي تحكي وكذا ومخليينك، بعد تفهم وبعد تفهم. انت راك شوف راك بحبس، راك بحبس. دومينو. مات عليك صاحبو دومينو العزيز. ميرسي خويا على الكلام الجميل خويا دومينو، ربي يحفظك. ميرسي دومينو العزيز خويا العزيز. كون خليتها في التريب دومينو ولا تخاف الجولة تروح بالحجر، راك تعرف مقودة دومينو. هوب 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 هوب. نسخو لك توحشناك من موريتانيا. اكو هنا خاوتي العزاز، نموت عليكم. اللي تضلوا تقولوا لي جي كلاس وتوحشتوا المعايرات. نتوما نفهمكم، المعايرات تاعكم حلوة parce que نابعة من، ماشي من قلبكم، من تعرف. فاهم موريتانيا، الله ما انا نشتيكم، نحبكم خاوتي. سبحان الله. اهلا فوبيا ناس موريتانيا خاوتي الزعامة. شوف امالدي، شكرا خويا، شكرا. شكون تربو خاوتي؟ قصة تربو، قصة تربو، عودة ميمونة. يا خو انا ما روحتش، انا شغل درت pause، انا ما روحتش باش قلت زعما درت pause، هذه كان لازم، هذيك ال pause كان لازم يا خو. والله يرحمها يمات رفيق حبيبنا، فاهم، الله يرحمها ويوسع عليها. مزية مزية ما رديتلكش السب الام، مزية مزية يا ربي، مزية. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، ربي يرحمها. شكون تاني؟ شكون تيربو محتاجك يا خاوتي؟ كي تقول لي شكون تيربو نقصروا عليها. انسان لا يملي بوكس، مازال كاين l'espoir. هاو جا حبيبي الغالي. بال signal ون accepter صاحبي، بال signal ونطلعك. انا راني بال signal. مستحيل خويا. اسمع، واحد ال groupe هم يبعثوا لي على واحد ما على باليش، خليني نكمل معاهم خير. لا لا ما ندخلكش في تاع خويا. شكون ال groupe هذا؟ وش خلاص خلينا منهم. لا لا، حميده بعث لهم مع واحد يديروا مبادرة ولا واش راك صاحبي؟ مبادرة. واش راك صاحبي؟ والله غير واش bien راك؟ فارس، كل يوم يهضر معاك، كل يوم نهضر معاك، كل يوم en taxe. ما واش راك هذه قدامنا ما نمثلوهاش. كل يوم على بالي واش راك وين راك واش راك دير واش تعرف. تقدر تكون العزيز. حنين شوية معايا، تقدر. دايما حنين معاك انا. خلاص. انا toujours معاك، انا toujours معاك، toujours صاحبك. جايب خبر باللي انت راك number one وانت beau gosse وحطه وشباب و يا حبيبي معاك واعر يا راه. لا لا صح. واعر. انا اسمع، تاجر تاجر حبيبي تاجر. انا ما ننكرش جرتك عسل، ربحت في جرتك. اباك الناس هم يجيوني خويا 69 ولاية من نهار وليت معاك في تيك توك وكذا، جبت لي غاشي كبير فوبيا، ما ننكرش ما ننكرش. هذا والله. قول. ايه والله غير جرتك عسل ويدان. غادي تقولها للناس كاع ولا غير خالتي؟ صح كاينه من هاد الهضرة. شوف كاين شت رفيق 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 دي جي رفيق. صدقني غير ال compte تاعي كان يتبعوني واحد 12% في فرنسا. كي تدخل الاخر من نهار وليت ندور مع رفيق طلع لي واحد 25، ولاو بزاف ناس يعيطوا لي في فرنسا صحابي، و même temps شغل نجحت في جرتهم كيما قلت انتم هذاك النهار في ال live. لا انت عندك عقلية يا خو، تتعامل تجارة، تتعامل مع الناس، ماذا بك تربح public، ماذا بك الناس تشوف خدمتك، نستعرف بك يا حاجة مليحة. اسمع وين راك هكذا؟ فوبيا في Alger juillet إيه، اوت شهر. عليك راه سيفو. صاحبي. وحب يتضارب قال لي شكون. واش خو؟ واش يا خو؟ يا خو بصح انا حبيت حاجة اللي تقلقني كي تضارب غير في حومتك، خرج على برا وتضارب، هذيك مليحة. ما قلتلوش والله ما قلتلو، لا لا والله غير الضرب برا. تما.